هل تريد أن يغفر الله لك ذنوبك جميعها ولو كانت مثل زبد البحر؟ اسمع ماذا قال النبي عليه الصلاة والسلام. قال النبي عليه الصلاة والسلام: إذا أوى العبد إلى فراشه وقال: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير، ثم قال: سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله، قال النبي عليه الصلاة والسلام: يغفر الله ذنوبه كلها ولو كانت مثل زبد البحر.